زوار الموقع ديالنا، مرحبا بكم مرة أخرى من مدينة الدار البيضاء وبالتحديد محكمة الاستئناف. اليوم تمت جلسة القاصر في ملف التهامي البناني رحمه الله. غنسمعوا تصريح للمحامية زين بخيار حول مجريات هذه الجلسة وما وقع بداخلها، وكذلك تاريخ تأجيل هذا الملف. حنا بالنسبة لي انا سميتو الملف ديال بناني فهمي فعلا واكبته من الاول، ومشيتو مشيت معنا المقبره، مشيتو عينتو كل شيء، شفتو كل شيء. كان عندكم واحد الدور جبار في الملف ديال بناني فهمي. بالنسبة للملف ديال القاصر داز يوم وتاخر الجلسة ديال 6 12 ان شاء الله. وكان اليوم كاينه الهيئة المحترمه، كنشكرها من المنبر لان عطات الملف واحد المصداقية كبيرة وغتبع الملف، وانا متيقنه بان غتوصل الحقيقه، لان الملف ديال القاصر ما كنفوتوا السيدة حياة ضيعوا لها واحد المرحلة ابتدائية اللي كان من المفروض على قاضي التحقيق ديال الجنايات يعيط عليها باش تنصر كمطالب بالحق المدني، ما كانتش كتعرف. هي خلصت على التنصب بالنسبة القاصر، ولكن هما ما كان على قاضي التحقيق ضرورة استدعاء، كان ضرورة استدعاء الام حياة، ضرورة استدعاء اولادها، ضرورة استدعاء الاستماع لهم، لانه هو ضحيه. هذا ماشي ضحية ديال شي واحد شفار شي حاجه، هذا ضحية ديال قتل، جريمة قتل بشعة خطيرة جدا، اللي شدوا دري اللي هو عنده 17 سنه، اللي قتلوه، تعداو ليه، قتلوه، حرقوه، اللي هو جو قطعوا ليه راسه وحيدوا ليه الاعضاء. طيب كتقول سميتو sans organes، قالت لك détruits، ما قالش détruits، يعني ان محيدين للاعضاء، ماشي détruits، ماشي تحللات. هنا كان بالنسبة للقاصر فعلا طلبنا من السيد قاضي الموضوع اليوم، يعني طلبنا المحضر ديال الدرك الملكي ديال 2007، وطلبنا التمسنا منا باش النيابة العامه، النائب اللي كان جالس، اللي كان قبوله في الجلسه، على اساس يحضر لنا النظير كامل ديال الدرك الملكي ديال 2007، واكد على ذلك، اكد عليه قاضي الموضوع مشكور من المنبر. وطلبنا المحضر لان الملف اللي عندهم امام ايديهم فارغ من المحضر ديال الفرقة الوطنيه. ما فيش الحكم. ما في الا الحكم جابوه اليوم، ما كانش الحكم، لان نهار باش تصور ملف ما كاين لا محضر ديال الدرك الملكي، ما كاين لا ديال الفرقة الوطنيه، ما كاينش احالة ديال قاضي التحقيق. ولكن اليوم قينا الحكم كاين. نبه السيد قاضي الموضوع مشكورا بان ما كاينش حكم. قال علاقة القاصر بالموضوع هي ان اللي شدوا، لان الواقعة وقعت في 2007، كانوا كلهم، ماشي كانوا غير دوك الربعه، كانوا مجموعة اللي كيشكلوا تقريبا 30 واحد، لانهم كانوا 30 واحد. هذاك الملف اللي ديك الساعة تبلغوا وكيل العام الملك بان لقى واحد الجثة في واد مرزق اللي هي بناني تهامي. ديك الساعة مشاو هما، ما لقيناش المحضر كله. علاش ما لقيناش المحضر؟ لان المسؤول على المحضر شكون؟ خاصنا نعرفوا شكون المسؤول على المحضر، ما دام الوكيل العام الملك هو اللي قال لهم ديروا التشريح التمهيدي، هو باش عرفنا قتلوه وحرقوه في والتصاور الصور. كاين هذاك المحضر مرفق بقرص. حنا دقينا جميع الجهات، دقت المحكمة الادارية ماشي اختصاص ديالو، لا وكيل عام ما كاينش، قال لك المحضر ناظر ديالو. المهم قالنا الحل الوحيد طلعنا عند السيد الرئيس اول مشكورا، لان كنعرفوا النزيل النزاهة ديالو، كنعرفوا منذ البدايه، الا ان ما لقيناش. غدا ان شاء الله غنرجعوا ليه. هذاك القاصر الموضوع في الاعراب، هذاك القاصر كان معاهم، هذاك القاصر عرف الجريمة كلها، ذاك القاصر حضر في الجريمة كلها. ذاك القاصر ما عرفناش كيفاش جنحوه، كيفاش كان في الجنايات، كان هو في القتل، كان في القتل، تداروا لي عدم التبليغ وصيفطوه الجرحي. ملي صيفطوه الجرحي ما عيطوش على السيدة حياة. كيفاش ما حضراش في التحقيق عند؟ اذا ضيعوا لها مرحلة من مراحل القاضي. هذه النتيجة ديالها هي هذه، هذوك محكومين بالقتل، نعم. 20 هو سنة، 20 سنة. هو محكوم بالبراءة فيما يخص القتل، يعني ما تحطيناه عطاو البراءه. ها هو دابا عندنا حكمين متناقضين، كي غنديروا هاد الحكمين المتناقضين؟ كما ان قاضي الموضوع واحد الهيئه، سيدنا الرئيس المحترم قال لك راه حيت كانت الهيئة السابقة كانت قررت باش تحضر، باش تواجه هذا القاصر مع ذوك الرشداء. فعلا اكد على السيد وكيل العام الملك، قال لك راه دايرين الاحضار ديالهم، الا انني قلت للوكيل السيد الرئيس المحترم هي خاصها تكون تزامن مع الملف ديال الرشداء. كيف ما كانش جينا نقلبوا لقينا بان ما يمكنش، هما عندهم جلسه مختلفه، خاصها تكون نهار الاربعاء الجلسة تيديروها ديال القاصرين نهار الاربعاء. وتاخر ل 6 سميتو 6 12. ولكن بالنسبة لهذاك الملف، هذاك الحكم كله، يبان لي بان كاين واحد التناقض ما بين ميت ما بين حي، رغم ان ذاك القاصر كان معاهم. ذاك القاصر هو اللي رجع البنات. هذاك القاصر بات في الدار ديال المتهم الرئيسي النهار الاول، ملوكاليزي بان بات في الدار ديال الرئيس ديال المتهم الرئيسي. عندنا ما يفيد ذلك في هواتف النقاله، عندنا كل شيء المعلومات، الا اننا حنا كنطلبوا من القضاء النزيه ينصف ام حياة، ينصف ولادها، ينصف العائلة اللي دمرت كل العائله. ولا يعقل شي واحد يديروا لي هذا الشيء، مع العلم ان من 2007 حتى 2016 هذا تحال على قضية التحقيق. المسؤولية ديال الملف ما كيتحملوهاش هما المتهمين ولا الاباء ديالهم. المسؤولية كتحمل المسؤولين، المسؤولية كيتحملوها. راه الملف كاين عند الدرك الملكي ديال 2007، راه النظير ديالو خاصو يكون، المفروض يكون. فين هو الرقم ديال المحضر ديال الدرك الملكي اللي في النيابة العامه؟ فين هو؟ كاينش. كيفاش الملف كله تاخر؟ كيفاش ما كنحملش مسؤولية الاباء؟ ما كنتحملش المسؤوليه ديال المحامي. خاصو لا قاضي ولا كاتب ضبط خاصو يكون عنده الملف كامل. حنا ماشي حنا غنلعبوا جميع الادوار. انا محاميه كندير الدوري، خاصة الساس هو المحضر. شكون اللي كتحمل المسؤولية في هذا الشيء؟ يعني سيدي وكيل ملي خبروه، لان راه عيطوا الدري القاصر هو الاول الشرطة القضائيه، هو الملف الدرك الملكي، وهو عيطوا عليه سميتو الشرطة القضائية محمديه لهم اختفاء. نهار تلقى جثة 3 4 4 4 عيطوا لها قاصر، 5 عيطوا للاخر، 6 عيطوا للاخر. اذا عرفوا هذاك بناني فهمي فين هو الملف. اذا هنا ديك الساعة عيطوا لها الاستاذة حياتي، هي والوالد ديالها، هي والراجل ديالها الله يرحمه ويوسع عليه. ديك الساعة عيطوا عليها الفرقة ماشي الفرقة الوطنيه، عيطوا ماشي الدرك الملكي، عيطت عليها الشرطة القضائية كلهم. كانت تعيط عليهم الشرطة القضائيه. ما دام يكون ما كانش عرفت الشرطة القضائية بان تهامي بناني هو اللي تقتل، راه عارفه، لان استدعتهم في 4 ونتحداهم. كاينه 4 استمعوا القاصر، 5 استمعوا الاخر، 6 استمعوا الاخر. وكيفاش الملف ديال الدرك الملكي تبخر؟ فين هو؟ اذا قاضي، الحمد لله، قاضي التحقيق تيقولوا مات وحطيناه، مات ولحناه. واخا خرجت الفرقة الوطنيه، واخا خرجوا الهواتف النقاله، كيقولوا مات حطيناه. الدراري خاصهم يعترفوا. علاش كيجيبوا شي واحد خاطف غير portable كيسوى 50 درهم، كيجيبوا تيديروا حق معاه، كيجيبوا من الاول كيجيبوا؟ كيفاش هذه قتل، جريمة قتل بشعة تخبات في هذه الحده؟ كيفاش؟ حنا الدولة الحق والقانون، خاص القانون يطبق على كل شيء، المساواة في تطبيق القانون وربط المسؤولية بالمحاسبه. هنا بالنسبة لي انا فرصة واحدة غنطالب المحضر ديال الدرك الملكي ديال 2007، لان كانت في حراسة نظرية ديال ثلاثة الناس. علاش كاين في حراسة نظرية ديال الحارس؟ هذاك الحارس خاصو السبعة ديال الفيلا اللي كان فيها، وجاو الكلاب المدربه ومشاو تما حتى ديك الفيلا، جاو حتى الفيلا اللي وقعت فيها، اللي كملوا فيها الجريمه. اما الجريمة وهذيك الجثة اللي لقاوها فيها خنشه ديال la morgue، يعني انها صار اعضاء. والطبيبه هي كتقول لك قالت لك سميتو، قالت لك sans organes. كيفاش هذا الشيء؟ لان هو لما احنا دارت لنا انظار بان كانت واحد الجثة سقطت في 2018، شات حياة العالمي هي والزوج ديالها، خاص حدا الكبار اللي كان فيه، عيطوا عليهم هما اللي مشاو. حياة اللي مشات، ملي مشات تقول لها ماشي ولدك هذاك، هذا مقتول ولكن ماشي ولدك، هذيك راه انثى. هذيك الحوايج اللي لابسين ديال بناني سمير ديال الانثى، ال pull ديالو راه ديال الانثى، دار فيها العظومه les vertèbres ديال بناني سامي. وذاك السروال راه جالس يقدر يشرح لك السروال صغير منه، علاش؟ انه ديال الانثى، هذاك السروال ديال الانثى ماشي ديالها. استاذ، كاينين جوج ديال كاينين جوج هذاك النهار وقعوا، يعني يديروا localisation de voitures، يديروا localisation على les voitures اللي كانوا، ما كانش وحده، كانوا جوج ولا ثلاثه. هذا الشيء بالنسبة للخبره على الهواتف. بالنسبة انا كنقول بالنسبة من بعد 11 الليل، احنا ماشي ساكتين هكاك، راه كاينين الناس مور 11 الليل حتى هما غادي لا عند باروك نيوز. قلت لهم بان راه واحد البنت اللي كانت شي واحد غابرت لي بنت في ذاك التاريخ، راه هي اللي تلقات في 2018. هي خاصنا اي واحد راه يقدروا ما يعرفوش ذاك التاريخ، راه كانت تلقات في 2018. ما يسحبوهاش غابره ولا حارقه ولا كيبغاو يديروا بناني تامي. لا، تيوهموك بانه حراق، راه مشى لهنا وما حرق ما والو.